سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نفصل معكم واحد الجاكيطه. اول حاجة كنطويو الثوب على 4، نقادو الثوب مزيان. كناخذوا واحد السطر كان يكون مقاد باش ناخذ فيه العبارات. غادي نديرو 8 سنتيم ديال العنق ونهبطو بجوج ديال الرقبه. من بعد غادي نديرو 10 سنتيم ديال العنق الامام. من بعد غادي ناخذ عبار ديال الكتف. عندنا غادي نديرو كتاف طايحين، غادي ناخذ 35 سنتيم. من بعد كناخذ 25 سنتيم ديال التركيز ديالنا وكنديرو تقويره كنهبطو بها حتى الاخر. موراها كنقطعو داكشي اللي خاصو يتحيد، العنق الامام وجليل وكاع داكشي. كنحلو الثوب باش كنشوفو الموديل ديالنا كيبدا يبان شوية. هنا غادي نصايبو col chemise اللي غادي ناخذ في العبار ديالو. الثوب يكون مطوي على جوج، 25 سنتيم، وغادي نطلع ب10 سنتيم و غادي نقطعو. غادي ناخدو الكمام اللي غادي ناخدو في التركيز ديالهم 25 سنتيم، والطول ديالهم 47، والدوره ديالهم 20 سنتيم. نصيرو بخط، كندخلو في المرفق هنا وكنقطعو. من بعد غادي نصايبو الباندات. الباندا بغات فيها السيدة واحد الشكل مثلث من كتسد، هو هذا، نديروه شكل مثلث كنقطعوه صافي. هنا غادي نصايبو الجياب وغادي ندير لهم الشكل المثلث من الغطا ديالهم. المهم هنا بدات كتبان الموديل شوية. يلا خليكم مع الخياطة. مهم البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال الجاكيطه. ما تنساوش تقولوا لي كيف جاتكم.